ليلة عيد الأضحى كانت بالفعل كذلك على هذه العائلة التي صارت ضحية بعد فتح النار عليهم من قبل جارهم وأرداهم شبه موتى. جريمة هزت منطقة حي العامري ولاذ القاتل بالفرار فيما عمي شو جاي الناس؟ لا ظلت رحمه، عود احنا مسلمين والرسول يوصي بالجار. شو ما ادري شو جاها العالم. هسه الجار بس تحاكي سويت له بوس هد عليك بالساحة ورماك. لا ظلت رحمه، لا ظلت جوره. وين ايام قبل، ايام الطيبين؟ يعني يسولفون يقولون دق الباب وطب على جيرانك قبل كيفي. هسه وين؟ هسه مقفل البيت 20 قفل ما يأمن بي. انت ما تشوف ابنك موتنا كل ساعة وصعد له واحد ونزل له واحد من ورا الطيور، والجيران يشتكون من يمه، اذونا والله اذونا. هذه هاي الطيور يعني السطح وسخ، وكل ساعة صعد له واحد ومنزل، والجيران تشتكي من يمه. شو تسوي له هذا؟ ما تشوف لنا حل له؟ عمي شنو السالفة يا اخوي؟ جالسة وين دايحه بالشارع؟ غير عنده طيارات هناك وصعد فوق بيتنا. والله حيرت يا اخي. تطلعه برا تخاف علي، تخليه بالبيت جو اذي، الصعده فوق. بس قل لي شو اسوي يا معود؟ هن طيارات هسه شو مسويات؟ مذيات واحد هو حاطم السطح ويباوع عليهن. شو جاكم ما تقولوا لي؟ ما يصير هيك هسه، ترى باذية الجيران اسرع يسوي لنا مشكلة وش تجيب اللي يخلصنا. يابا والله حريت. هسه تطلعه برا يجيب لك مشكلة، تخليه هنا وين اوديه؟ ما تقول لي. هلا بهدي. والله خلصنا المدرسة وواحد يم بيت عمي. يلا اليوم نلعبون وياك وعلوش. يلا. ها عمو جابك. ابوي دخل الدعوة. ابوك وين راح؟ راح. ايش عجب جاينا؟ خلصت الامتحانات. اي. قالوا احنا بيت عمك اسبوع اسبوعين. اسبوع اسبوعين؟ وين اخليك يا منوط عليو وانت طبقته شي خلصنا. طب عمو بعد عمك. هاي مشكلة هاي، تعال شي بيخلصها. هلا جابك ابوي عشان الطير اللي عندنا. لا شلونك؟ الله صل على شوف شوف ذاك الطير، شوفه شعاع. وين؟ ذاك. بس الجو سعد. اقول لك هسه اذا نزل لابوك كنا لبابا، خاف يحاجونك. قلت كنا على الطابور بالصالة اريد يزبونك. بابا جيراننا شو كان صاعدين فوق يطيرون طيور كسروا الجامة مالتنا. يعني الله اكبر، ذولا ما يقعدون ما يهيدون، والله مللونه. تطلع برا يقتلونك، طببك جوا، يعني واحد لا بيته مرتاح لا بالشارع مرتاح. هسه يشمون طابوق علي من هالطيور. الله اكبر، غير جورها شينه مو شينه. تعال، يعني ما يصير هيك والله، يعني احط قطعه للبيعاني والله مليت، ماكو هيك جوره. تعال تعال. ستار يا ستار اخوي ابو مهدي، سلامات. انتم ما تستحون؟ شنو الحكي؟ والله مللتونا. شكو؟ ماكو هيك ترى، يعني بنكام 24 ساعة فوق السطح. لا ابويا ما يصير هيك، يعني مرة تطلع بالحوش تجيها طابوقه، سيارة تطبق بالباب تجيها طابوقه، ابنك 24 ساعة معلق فوق السطح، انت ما ترده. عمانه هذا ابني لو يسوي له هالقدود اكضه اموته تموت. يسوي له هو طفل صدق كذب، اشبقه وقاعدة بالبيت. يا معود تعاطى وياي على الحافة او دت جيراني. انت ليش ما هالطفل جاي؟ انت غير واحد جايك وداق الباب يشتكي. عمو هو طفل هسه حط يشتكي من ابنك. هسه هاي كل العالم عمي. تفلش ولا الناس الطيب، عمي ابنك مثل العالم، عمك الضوء قاعدة. اشبقته ما تستحي، ما يصير هالشيء. شنو هالصياح؟ ما يصير هيك. ما يصير هيك. صلى على محمد. ويا صلى على محمد. ابو حسين ابو مهدي صلى على محمد. ويا تو جيت من الدوام انا طلعت على صياحكم، شكو فهموني شنو صاير؟ ويا ما يصير هيك شكو؟ مليانة يعني نقعد عمي بالبيت جهالة الطابوق وجهالة علينا. عشبكة. يطلع هذا الولد عشبكة بالساعة. هسه انتم صياحكم على مود جهال، عمي صلوا على محمد والدنيا لا، بعد صلى على بخير محمد. والله وصل سابع جار وبعد المرة عمي حاكي. لنا مجال خلينا نسولف ادور ولا لك ابو مهدي وانا خادمك، انا خادمك اذا تريد انا مكان ابو علي. رحم الله عرفت والديك، شلون؟ ما تقصر خويا. الله وصل سابع ما جار، تقصر. الله والله وصل ما سابع تقصر. جار، بس واحمل أنت اخاك المؤمن على جاي 70 تشتكي محمد. لابننا. احمل جاي اخاك تشتكي المؤمن لابننا، على ما يصير 70 عادي. محمد يا اخوي صديق شذيب والله عم هسه يسمع شو يقول عليكم؟ عم قبل الوادم تتقاتل واليقتل طب عندها اهل المقتول ويلفونه، ليش؟ لان الناس تدور الستر وناس خيره، صدق كذب على مود جاهل هسه أخوي، هسه جاي بحسب لهم نص ساعة يطلعون يلعبون جاي سوا، تشتكي لابننا. يتقاربون على مود جوره، وين الزاد؟ وين المليح؟ وين القيم؟ وين الدين؟ شنو نسوي له؟ صدق لما كذي قل له ابنك لا اخوان لا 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 تعبان. انا بالنسبة لي كلش ما مقبولة منكم، الله شاهد انا حاسبكم اخوتكم نروح للدوام مامن على عائلتي كلتهم ويانا. يلا اخوي سلم على ابو مهدي، سلم على ابو مهدي، ابو مهدي سلم على ابو علي. صدق كذي ما في شيء، ما في شيء. بوس عمو بوس عمو. انا اعتذر صدق كذي هيك خليكم ناس طيبين. اشكرك اشكرك. الله يسلمك، 100 هلا 100 هلا بيكم.